جيبي 17 Pro هذا، ولا تقدروا تربحوا هاد le pack فيه brosse و plaque وفيه boucleur، ولا تربحوا هاد ال plaque تاع انزو. المهم تربحوا واحد من ثلاثة هاد، والشروط سهلة وبسيطه، ما عليكم غير تقضيو ب prix تاع 500,000، تحطي لي le nom تاعك لهنا وتدخل في الطومبوله عند سيفوريا كوسميتيك. ال rangée هذا الكل تاع زارا اللي قاعد يدير برا ب 450، عند سيفوريا كوسميتيك 199,000 بركه، و testeur original بلا puce، فيها 4 senteurs وانت و le goût تاعك. ومادام مازلنا في العطور، عنده rangée complète تاع العطور، انت خيري le senteur تاعك avec un bon prix. La collection تاع جون باتو راهي disponible عنده 250 الوحدة وزوز ب 450. واللي يحبوا الكايالي، عندكم اخر ما انجبت الكايالي، les testeurs originaux تاع الترك، هذه الخدمة تاعهم جديده، فيهم les paillettes. ال baume à lèvres تاع الكابور راهو disponible عنده، اللي حوستوا عليهم ما لقيتوهوش في عندنا، داير لكم aussi big promotion في هذا الكل تاع الماكياج، surtout تاع رومانتيك بيوتي. كامل les gammes تاع الماكياج راهم disponibles عند علي وب les bons prix تاعهم. عندكم شيغلام، فلورمار، سينيورا، بيوفي وبورجوا. بالنسبة les soins، عندكم la gamme بيفاس، اي دخلت له la gamme complète، يعني اي نوع تاع بشره عندك اي problème، عندك la gamme تاع بيفاس راهي disponible عنده avec un bon prix، soit لا روش بوزي اسي، عنده ميكسا aussi، وعنده la gamme مينياس اللي كامل يشكروا فيها. shampoing anti-chute تاع ناتور هذا تاع لاشين راهو disponible عنده aussi avec un bon prix، اللي يعانيو من التساقط هاو الحل تاعكم. عندهم la peau sèche، عليكم على la gamme تاع بيافين اللي راهي indisponible في عنابه غير عند علي. و skincare، اي حاجة راهي في راسك راهي disponible. ما نقدرش نهضر لكم على كامل les gammes، يشوفوا بعينيكم واروحوا عنده تلقاو كلش original. وفي côté تاع les bébés، عندكم la gamme شيكو دخلت، عندكم la gamme تاع هيتي aussi دوك دخلت، la gamme تاع نيفيا aussi، و la gamme تاع جونسون aussi راهم disponibles، les parfums تاعهم disponibles عنده. كامل les gammes تاع les gels nettoyants، même les masques، les gommages، عنده سي les brumes، عنده même المخماريات و les laits de corps. قالت له quantité خفيفة من les testeurs اللي حطيتهم لكم la fois passée تاع زوز ب 250، ها هما صورتهم لكم، شوفوهم بعينيكم، هما des testeurs originaux تاع زارا. وهاد ال côté عندكم promotion كبيرة surtout في les gammes originaux. L'essentiel سيفورا هذا كاينو في بر رحال، هاي la page تاعو، contactez. حد موافق للجميع. وبالنسبة la localisation، شفتوا لي بر رحال، الدخلة تاع بر رحال هذه هي، تكملوا tout droit حتى توصلوا وين التاكسيات تاع البلاد تاع بر رحال، وين موالفين يوقفوا la police مع الدورة هذيك، بعد تطلعوا معاها tout droit وقاعة العلاج، الدورة اللي وراها لا، الدورة اللي وراها لا، الثالثة هي اللي تلقاوه فيها. تقسيو على علي ولا سيفوريا كوسميتيك ينعتوه لكم.